جاوبناهم، بقى فيا الحال، قالوا علينا واحد الكلمة وشرحها لينا بوصوفه. حنايا ملي كنا كنسخنوا قالوا علينا، اليوم غيتعشاو بينا. الحمد لله اللي كيبغي يتعشى بينا حنا كنتغداو بيه. الكلمة اللي قالوا لنا بقى فيا الحال. وشفت الدراري اليوم شنو هو دار؟ قالوا اخويا، قالوا بغاو هما يتعشاو بينا، وكاين المغاربة اللي كيبغي يتعشى بهم، اللي كيبغي يتعشى بهم كيتغداو بيه. الحمد لله، الحمد لله. جمهور، شوف الجمهور المغربي والله ما كاين بحالو، قسما بالله. في الممشى اللي في المغرب عامر، القهاوي عامرين، وراه الديور عامرين، واللي في الطوموبيلات هما كيتفرجوا في التليفونات. الجمهور المغربي بصفة عامة وخاصة ما كاينش بحالو. والو هادشي اللي غنقول لك اخويا، كلشي فرحان، كلشي ناشط. دابا حنا كنهضروا من القلب وكان ربي وانا فرحان.